شوية رح بيطل رافع كاس مبيد، ولأول مرة بيشوف عيد مبلش من البحر للجبل، رافع عكتافه موكب أسود من بيروت لزحلة، ملون ع كل هالدرب بناس ورد وكتير من الحب، وفي ايدين عم بتلوح ووراق شجر عم تنزل لتسلم عليك وتقلك ما تغيب. بدنا نتشكر أهالي الكحالة على راسهم خينا أبونا آلان على استضافتهم، وأثبتوا من زمان وجاي إنكم رجال، واستقبلتوا رجال بكنيستكم، واستقبلتوا زعيم وطني. الله يقدرنا عن كفاءتكم باسم أهل زحلة كلها. زحلة بكيتي ودمع نهرك طاف، زحلة بكيتي ودمع نهرك طاف، راح اللي كان بعين قلبه ناطرك، لوح بإيده ومشي الياس السكاف. انتبهوا عزحلة ويا زحلة بخاطرك. ويا بقاع، يا بقاع شرع قلبك الواسع، جاي الحمل همك مع الأيام، استقبل زعيم المرجل راجع يغمر ترابك للأبد وينام. طرقات زحلة بيوتها وكرومها انبكيت غيابك ما حدا بيلومها، ونجومها بكيت من سماها عليك، من وقت ما غمضتهن عينيك ما عاد يلمع نور خد نجومها. يا بيك، يا بيك صعب فلتك بكير، يا بيك صعب فلتك بكير، كنت الوفا وكان الصدق تاجك، بتبقى بعطر الزهر مهما يصير بضل عطره ساكن دراجك. بكير حتى تختم الرحلة بعدك حزين تيتمت زحلة، ولبنان كله بعد محتاجك. والطل كنت تلوح بإيديك والناس كانت تنطر الطلة، والطل كنت تلوح بإيديك والناس كانت تنطر الطلة. فليت من قبل الترم يا بيك يا كبير ما بتلبق لك الفلة. والطل كنت تلوح بإيديك والناس كانت تنطر الطلة، وفليت من قبل الترم يا بيك يا كبير ما بتلبق لك الفلة. بتضل فينا انت صوت الحق، ما زال في بزحلي جراس الدق وما زال في امات بتصلي. زحل اتكي على الأرز لتخافي، الياس ماشي عالسما حافي، وحوله صفوف ملايكة حراس، وتسمعي الدعسات دق جراس، بتنده لبعضها 100 عوافي. زحل اتكي على الأرز لا تخافي، نكنوا هون جناز عند الناس، القفوا كاسات الحزن عالصافي، بحضن السما مطرح ما صار الياس. رب الكون اللي بيعرف يكافي قاعد معه عم يحضروا القداس. كافيه يا رب الكون، كافيه يا رب الكون، نحنا شو بإيدنا لو انت ما كفايت. كافيه يا رب الكون، نحنا شو بإيدنا لو انت ما كفايت. انت الشمس، نحنا سراج الزايد، بالكاد نضوي قد مطرحنا. طويلو سماك وخبرو إنا ببيت أهله الكان حاضننا، صرنا معه ننعد أهل البيت. جدو العرش العز، جدو العرش العز ساد ومات، وحط اسمه حد بن شداد، من قال عنه ع حدا تجبر. جدو فرش للبطرك السجاد، بطرك عريضة الكان قد بلاد، وقال له نعالك عيب تتغبر. وبيو وقف سياف عالجلاد، البد الضعيف يضل خبزه رماد، وهو رغيف المسك والعنبر. وتنينتن ضلوا الحكي ينعاد عن بعضنا مهما نكون بعاد، بين الأنا والإنت في معبر. وتنينتن خلوا الجرس رداد، للصوت هالبلمادنة كبر. والياس كفى، والياس كفى شال حمل تقيل. ما قال حمل تقيل ما بينشال، قال حمل تقيل بدي شيل. ندر التعب مكتوب عالرجال، وندر التعب لا تربحوا الجميل. وشال الحمل تصار عم ينقال، عمر السبع بدمة الأشبال، وعمر الصخر بدمة الأزميل. وبكير بكير فل الياس يا زحلة، بكير فل الياس يا زحلة، لا تدمعي انتي الك طلي، اخت الهلا عوجوه القجاويد. انتي القمح بمواسم القلة، والنمل عامل عالبيادر عيد. انتي الكرم عقد ما بيحلي، هو وعأمه صار نهر مبيد. انتي الرجولة راكعة تصلي، وتحت الشبية بتلمع بوريد. انتي الألم والحبر مستحلي، يلاقي ألم هالقد عنده جديد. والياس بده انك تضلي، تضلي القمح والكرم والحقلة تشتي كرم وتفرق زواويد. والياس بده انك تضلي، تضلي الألم يضوي الشرق شعلة ويطلي المحابر رقص وزغريد. والياس بده انك تضلي، تضلي الرجولة الصايرة متلي، والمجد يتغنى فيها ويعيد. زحلك بري عالجرح وتعلي، تعلي شوي الياس منه بعيد، انتي فوق هو فوق، واللي بيناتكم بالكاد مدت ايد. زحلة زحلة اتكي على الأرض لا تخافي، انتي فوق ما في خوف بالفوق، في كعب بالأرزات من بالطوق، وفي كعب بيقولك أنا سكافي. تعا فتحن علي عيونك يا إلي، تعا مش دموع هودي يلي بعيونك، هيدي فتافيت حلم انكسر، مش حزن هيدا اللي بقلبنا، هيدي حرقة عمر انقهر. قوم زين هالدنيا، خليك شال ما تصير خيال، قوم طفي شموعك، خد من عمري عمر بس ما تبعد عن هالبال. شو حلو حب الناس إلك، انت اللي انزرعت فيهم وكنت حلمهم، وقفت عند أوجاعهم وكل ما شفيوا كنت تكبر، صرت القرصة يلي رح تتخبر. إلي يا وعد الناس يلي تأملوا فيك، يا حارس نعسهم اللي مثلك ما بيفل، كتير بيضل بصير يطلع مع كل شمس، منشوفه برف طيور عسطوح أرميد بتلوحله كل إيد. إلي يا عمر الحلا، يا خوابي رح تنتلى، كيف معقول ودعك وانت بعدك معي؟ عطرك بهالبيت، لا انت ما فليت، وجهك مرايتي يا رجوتي، يا صخرتي، يا سندي المتوج بأسرارنا يلي رح نحكيها لصغارنا. وجهك هون، صوتك مملي الكون، محفور عرخام ما بتمحي الأيام. طرحنا سوا رح تضل مدواية مثل هالمدينة يلي ما عرفت العتم. هودي ناسك جايين، حاملين الوفا عجبين، ما تخلينا نندهلك كتير. تعا تعا مع أول الشتاء لتزهر مواسم الدنيا. كلنا ناطرينك تطلع من وعد، من ورد، من أغاني، من أسامي، من بيوت عمرانة. قدمت من روما من السينودوس المجمع حول الأسرة لكي أذرف دمعة معكم على حبيبكم وحبيبنا الغالي الياس. أيها الأحباء، فقيدنا رجل عصامي قويا عصيا وديعا شجاعا مخلصا مقداما. إنه رجل طيب بكل معنى الطيبة، وبسيط ببساطة الأطفال وبراءة الأطفال، صديق. وفق كل ذلك هو رجل مؤمن، رجل انتماء وإخلاص ووطنية صادقة. وقد سخر هذه النعم والمواهب والصفات في خدمة مدينته المحبوبة زحل وبقاعه المحبوب ولبنان وطنه المحبوب. كما أن ما ورد في وصيته يعبر خير تعبير عن مسيرته الإيمانية والسياسية والاجتماعية والإنسانية. وكان يردد: اهتموا بزحله. وأوصى زوجته الكريمة لك محبتي أن تسير في خطه وتهتم بمصلحة زحلة وتجمع القلوب حولها. نصلي لأجلها اليوم كلنا حتى تبقى أمينة على الوديعة وعلى الوصية. ويقول أحد علماء الكتاب المقدس أن من يرقد ويموت وينتقل يوم ميلاده فهو رجل مميز بكل أنواع التميز على الأرض وفي السماء، واليوم يموت لكي يحيا. لما نوعيت من غفوة طويلة كنت حابب تشكر الناس اللي وقفوا عبابك بالمستشفى، نطروك لتوعى، غمروك بالحب وصاروا يصلوا، ويمكن صلاتهم بكت الدنيا. هودي الناس صاروا أكتر، يلا نشكرهم، نقلهم انتو ذهب من لحم ودم، انتو ملح الأرض ومرايا المي والعمر العتيق، كنتو معنا شعب الصفا وصرتو كل الوفا. بمحطات عديدة وقفنا سوا بوجه الريح، تقاسمنا النصر والانكسار، وبيلبق لكم اليوم اني قلكم سلام إلي سكاف يلي بعته من عز الوجع، وبلغكم انه هو كان ممنون لكل تضحية ووقفة ومحطة. وصانا بالحب حتى بوجه البغض، وترك لنا زاد بكف بلاد، زاد من الكرامة ووقفات العز والروح الإنسانية يلي كانت موزعة على الكل. وتحت هالمبادئ منعلن إنه بيت إلي جوزيف طعمة سكاف يلي عمر فيكن رح يكبر ويعلى فيكن ورح يضل مفتوح للناس. وجعكن وجعنا، وفرحكن فرحنا، وبلوغكن الأهداف هو هدفنا. ويمكن قليل منكن بيعرف إنه إلي سكاف اختار بطولة أكتر من صعبة، كان فيها الشقا رفيق أول الصبا، وقع الدنيا لقى حاله ببلد بعيد بحقول ما بيعرفها، واضطر إنه يفلح الأرض تضل حاملته هالأرض. ابن 16 سنة تعرف إلي على بيه لأول مرة، واليوم عم يترك ولاده هن وبعمر 16، وكأنه القدر عم يرسم عمار على القد وعم بيحدد عدد سنين الرعاية الأبوية. يا جوزيف ويا جبران، يا ولاد إلي سكاف، يا ولادي ورجال بكرة يلي دموعكن عم بتخبوها لليل وتزرعوها على المخدة، انتو هالحلم يلي بيكن عاش على أمله، كونوا الحقيقة يلي ما بتغيب. إلي يلي كان رفيقكن وبيكن بنفس الوقت، ترك لكن قيم عالية وإرث من محبة الناس اللي تجمعت لتصير كتلة شعبية. بيكن يا ولادي ما بيشبه حدا، ما كان يفرق بين حدا، مسيرته السياسية ما اقتصرت على النجاح لوحده، إنما محطات الفشل تعلم منها كتير. وأول درس حفظه إنه بالسياسة ممكن كمان تمرق عليك أمراض خبيثة وما إلها علاج. وإلي سكاف من الشخصيات يلي وقفت بوجه الريح حتى لو ما كانت عم تشتهي السفن. ولما قرر إلي يفل، أخذ معه وجعه وبس، وترك الأمراض السياسية لأصحابها. ومين قال إنه هالإنسان الطيب ما كان عم يتواجه بنوايا سيئة وبحرب جربت وما قدرت تهز الزعامة يلي تربع فيها عقلوب الناس، ورح يضل بالحياة وبعد الموت. شو وصاني؟ ما بهم بقية التفاصيل. يمكن عبارة رضاكي بتعبر عن مسيرة حياة عن شراكة عمر أنتج كنز العمر، عن حب انكتب على شجر الأرز وانساب مع مي البردونة. اليوم وقدامك انت وغافي، قدام ناسك وشهود الكنايس يلي رافعة جراسها لتعانق المآذن وعلى مرأى من رجال دين ودنيا، أنا يلي بطلب رضاك. وبوعدك إني مع جوزيف وجبران رح نكون على خطاك. إلي يا حبيب القلب، الله معك.